السلام عليكم الخوت، مبروك اخوتي عواشركم، رمضان مبارك كريم الخوت، عواشركم مبروكه. مرحبا بكم في القناة ديال مي ناجيه. كما كتعرفوا اخوتي راه مي ناجيه عيانه مسكينه هاد الايام، وراه راكم عارفين كتبعوا دائما الحالة ديالها. السلام عليكم مي ناجيه، كي وليتي مي ناجيه؟ شوية؟ ما درت والو. مازال عيانه، والله يشافيك في هاد العواشر هادي. آمين، آمين. لا اله الا الله وصافي. الخوت راه مشيت مع مي ناجيه ديك شحال دابا، تقريبا تكون دابا شي غدا 15 يوم، باش شي مشينا. 12 يوم دابا. مشينا الخوت، مشينا راكم عارفين راه غير الجواد اللي ساعدوا مي ناجيه وما عندها واحد البركة كتعاون بها. درنا لها خوتي السكانير ب 34000 ريال في مصحه العلوي، وعاد درت واحد التحليله اللي كنتي درتيها تقريبا ب 700 ريال. ديال 600. ديال 600. 600. 600 هكاك، ودرتي السكانير ب 34000 ريال. اخوتي عينا ما نرغبوهم، وهذا قال لك حنايا اللي في الاستطاعة ديالنا هو دوك الشوكات اللي كيديروا داكشي ديال السكانير هما اللي تكلفوا به. والله الا اخوتي 34000 ريال. وعاودوا لهم امي ناجيه اخر المستجدات فاش عاودتي مشيتي عند الطبيب. اليوم مشينا عند الطبيب انا وولد اختي، وزعما نحاولوا نهضروا معاه، صافي تيهضر مع البنات ديالو اللي معاه خدامين. قالت لي بغيتي تدخلي عنده نفس الهضرة اللي قال لي عادي يقولوا لكم. بغا يعمر لي المحمد الخامس، المحمد الخامس كيعطيه 3 شهور 4 شهور حتى لشهرين. ونقص انا كنتحرق وما كنعش شي، وبنهار كنقضي الشغل تنوض غير نفطر صافي. هاد الجناوه دخلوا لي في كرشي، عندي هادشي عندي من هنايا. دابا امي فاش ناجيه شنو دوزت؟ قال لك؟ فاش دوزت عطاني درت السكانير، من درت السكانير درناه بهذا الثمن اللي قال 34000 ريال. فاش درتو ديتو له، قال لي شنو قال لك الطبيب؟ قلت له راه قال لي عندك نبوله منفوخه. قال لي لا، قال لي نبوله منفوخه ولكن عندك حجره ولا تولاله. تولاله ولا حجره. ودابا ديك التولاله قالت فاش غادا نديرو العملية غندخل، غنمشيو للنبوله نيشان غنكرطوها. فاش غتكرط عايديروا لها التحاليل، شوف عاد صيفطوها ثاني. اللي قالت لي البنت قبيلة قال لك غادي يديروا لها التشريح، يا اما حبوبه يا اما تولاله. ولا تجينا التولاله دابا فهمتش امي أنا. ناجيه شنو طلبوا لك؟ قلتي تقريبا شي 100000 ريال. راه 100000 ريال. 100000 ريال اخوتي. ها؟ والتحليلات 5000 ريال ما نديرها حتى نهارها. يعني تقريبا شي 105000 ريال. راه قال لي ملي تفطري من مور العيد خصك تكون الفلوس واجدين. حنا ما بغيناش نصيفطوك للخميس يعطوك الموعد بعيد. لا حول هاي ولا قوة. جروني واش محمد الخامس سال هنا عامر. باش ايه عامر، باش تمشي لمحمد الخامس يعطيك الموعد عنده هذا الثمن باش ديري عند هذا، ديري عند هذا. يعني بحال بحال، بحال كي بحال الدولة تخلصي. كي الفلوس. وتخلصي الصندوق وتعطي لي في جنابك، تعطي لهذا وتعطي لهذا وتعطي لي هذا يفتح. لا تجينا. وكما شفتوا اخوتي، حنا اخوتي درنا لكم هذا الفيديو في هاد العواشر في سيدنا رمضان الكريم. الله يسهل عليكم اللي تقدروا اخوتي تعاونوا مي ناجيه بال partage، وراكم كتشوفوا الحالة ديال مي ناجيه وطالبين لها اخوتي تقريبا اكثر من 5000 درهم، 100000 واكثر، راكم عارفين. ومني كتمشي اخوتي للطبيب ديال الفلوس راكم عارفين راه تيعريوك، وراكم عارفين. والعواشر هادي ورمضان، ما حيتها مي ناجيه المصاريف، ديال الدار، ما حيتها المصاريف ديال الطبيب. يعني راه لا حول ولا قوة إلا بالله. اللي يقدر يعاون مي ناجيه باش ما عطى الله، يا بال partage يا بمساعدة مادية، الله يسهل عليكم. حنايا راه في هذا الشهر الكريم، الشهر ديال الغفران، الشهر ديال الخير، الشهر ديال التضامن، الله يسهل عليكم. لما عاونوا مي ناجيه، باللي كتقدروا عليها اخوتي. حنايا كنشاركوا معكم في القناة ديال مي ناجيه، وعاونوها ولو بال partage، عاونوها باي طريقه اخوتي، لان مي ناجيه مسكينه راه الحالة ديال هاد الايام راه تبقى فيكم وتبقى فيكم بزاف. كبير. مي ناجيه وريهم هو داك السكانير باش يعرفوا المتابعين ديالنا. هو هذاك هو السكانير اللي هذا هو. هذا هو التقرير اخوتي اللي كنا مشينا انا ومي ناجيه في مصحه العلوي، دارتو 34000 ريال اخوتي، والله الا بالرغيب وبالمزاوقه 34000 ريال. وعاد اخوتي هاد التقرير هذا اللي كنا درناه وهاد السكانير عاد صيفطوه للطبيب الاختصاصي اللي مشيتي عنده الدكتور حليم اللي في حمريه. هادو هما الوثائق كما هادو كتعرفوا. هما هذا الدكتور يوسف حليم اختصاصي في الامراض والمسالك البوليه. هانتوما كما كتشوفوها الوثائق اخوتي، ها هو كلشي. خلاص هذه هي الورقة البيضاء تتسالي مي ناجيه هاد الامور، وعاد دفع هادشي l'AMO التغطية الصحيه. هادي بحال هذاك هادي. هذاك فوتوكوبي صورتيه. هذا اللي غنعطيهم هما، غيمشي مع هادو. هادو خلاص التحليله 5000 ريال. ايه هادو هما السيديات ديال السكانير. هذا هو السيدي ديال السكانر. ها هو دايرين فيه نشوف امي ناجيه، دايرين فيه شهر 3، لا عكس قلبي يا امي ناجيه. هاك. ايه هاكاك دايرين فيه شهر 3 نهار 24 نهار 4. هي هذيك الخوت دارتو امي ناجيه في 4 مارس، يعني قبل رمضان. دابا راه تقريبا هذا هو اللي كما قلت لكم راه شي 10 ايام. هذا هو السكانير اللي دارت امي ناجيه. ها هما الوثائق اخوتي، كلشي قدامكم. امي ناجيه راكم كتعرفوا الحالة ديالها، راكم كتعرفوا الوضعية اللي قاصات مع بنتها مسكينه فاطمة، الله يرحمها في هذا النهار هذا. امين. وعشنا مسكينه مع فاطمة معاناة كبيرة، تمشات مسكينه عند الله سبحانه وتعالى. دعوا معاها بالرحمة كذلك والمغفرة. امي ناجيه مسكينه راكم كعارفين دابا اللي عط الله مسكينه راه عيانه. هادو هما تحليلات عاوتاني اللي دارتهم امي ناجيه، مشيت معاها تقريبا دارتهم بشي 600 ريال. ها هي خبجه ناجيه، مختبر بيوغناش للتحاليل الطبية. وكنتمناو الخوت الله يسهل عليكم لما تبارطاجيو مع امي ناجيه هذا الفيديو فضلا وليس امرا، وديروا مجهودكم. وراكم عارفين حنا خوتي قنوات ديالنا قنوات انسانيه، قنوات ديالنا محترمين، يعني كتحاول امي ناجيه دائما كتشارك معاكم يعني الوضعية ديالها، الحالة ديالها، وهذا الشيء اللي كاين. هادو خلاص كما قلت لكم هذا هو l'ordonnance ديال الدكتور يوسف حليم، اختصاصي في الامراض والمسالك البوليه. ها هو ال cachet ديالو، ها هو كلشي في الورقة الخوت. دابا امي ناجيه قال لك من مور رمضان ان شاء الله. قال لك حنا مبغيناش نصيفطوك الخامس، نصيفطك الخامس. قالت لي يعطوك 4 شهور ولا 3 شهور، باقي يزرزروني. دابا الطبيب ديال الدولة كيتعطل بزاف، كيتعطلوا عامر. واش غينا اللي كاينه. دابا قال لك يعني الا حاولتي تجمعي ديك المصاريف دوك الفلوس عاد ديري التحليلات، من موراها غادي تمشي لعندهم مور رمضان ان شاء الله. باش دابا الا كتبوا تجمعات الفلوس عاد نعيطوا له ولا نمشي لعندهم انا. عاد يرسي معايا يعطيني التحليله نديرها، عاد يرد على قندوسي العلوي داك الطبيب. لا دابا هو مشيتي دابا انا جيت الجرده. الى جرده ما تعرفش دابا جيت رقم مولاي ادريس، هو هذاك clinique، هذاك clinique، هذاك دابا الطبيب ديالك داك اختصاصي هذا يوسف حليم عنده علاقة مع الاخرين. دابا الاخرين اللي غيصيفط لهم وهما اللي غادي يردوا عليه، غيقولوا له النتيجة اللي كاينه. هما دابا دايرين اللي حدا الطاكسيات ديال مولاي ادريس، هما دايرين بيناتهم مخالطين. اي عنده علاقات بيناتهم، علاقة بيناتهم. حدا كيشوف الناس اللي غيديروا عملية كيعطيهم التحاليل ويعطيهم السكانر، الا كان شي حاجة تيصيفطهم. اي داكشي اللي كاين امي ناجي. اي هذا اللي كيفتح الدكتور يوسف حليم هو اللي كيفتح. والله يشافيك امي ناجيه في هاد العواشر هادي. امين امين. الله يشافيك، وراه بقيتي فينا امي ناجيه. وكنتمناو من المتابعين ديالنا يحاولوا، المتابعين ديالك اللي في القناة، لا القناة ديالك ولا اللي في القناة ديالي، يحاولوا يبارطاجيو معنا، الله يسهل عليهم. وكنشكروا اي ناس اللي كيقولوا كلمة الخير ولا اللي كيحاولوا يديروا لنا j'aime وتيدعوا معنا، الله يسهل عليكم. لما حاولوا تبارطاجيو مع امي ناجيه، امي ناجيه راكم عارفين اللي عطا الله. وكنشكروا الناس اللي اتصلوا بامي ناجيه، بزاف ديال المتابعين كالاخ فريد ولا الاخت مليكة ولا الاخت رشيده، يعني هذوك الناس مساكن اللي تيسولوا في امي ناجيه، الله يجازيهم بخير. ودعيو لنا مع امي ناجيه. واخ رشيده ديال فرنسا حتى هي انسانه طيبة الله يعمرها سلعه. واخر كلمة امي ناجيه قولي للمتابعين. انا تنقول لكم انتم كتشوفوا انا ما عندي لا مادة لا حتى حاجة، ما هذاك الشيء ديك البركة اللي كنقبض ديك 10000 ريال ديال الدعم، ما فيها والو. تخلصي منها الضو كتبقى لك 5000، ولا تخلصي منها الضو تبقى لك 4000. كان الضو كيجي بعض الخطرات نوبه 6000، نوبه 4000، نوبه 5000، اش غيبقى لك؟ يلا. انا الخدمة مبقيتش كنخدم، الولد مرة غير كيمشي يبريكولي مع الناس. هادشي اللي كاين وهادشي اللي كتشوفوه نتوما قدامكم. انا ما بقى نجهد لا الخدمة لا الردمه، كاع اللي خدمت عندهم شحال هادي ما كيسولوش تا الو، يقولك البركة في راسك. واخا يسمعوني خليهم، انا بغيتهم يسمعوني، وحده في الالمان وحده في هولندا، ما تيقولوش تا الو كي درتي البركة في راسك والموت كلشي عيموت وهذا والو. وكاين الله امي ناجيه، كاين ملي الله. كيبانوا عاد تيقول لك الو كي درتي فلانه، لاباس عليك، كي درتي، اش اخبارك، واش جي عافاك نشوفك، شحال شوية فيا تيسولتي فيا. واش نقول لك امي ناجيه، كاين الله سبحانه. ودايراني انا كنتخلص، انا ما عندي لا خلاص، خلصهم ربي واخا يسمعوا. دايراني كنتخلص وعندي، قال لك لا لا، قال لك تتخلصي وليتي beaucoup فلوس. امي ناجيه اسمعي، امي ناجيه الشي المشاهدين، وامي ناجيه الشي المشاهدين، وراه بزاف ديال الناس اللي تيعرفونا، الشي راه على حسب المشاهدة، المشاهدة راه قليله. انا راه براسي راه نقول لك شي اخر مرة تخلصت في القناة ديالي راه واقيلا عام دابا، يلاه تخلصت 20,000 ريال. شي ملي كتكون المشاهدة والناس قلال راه ما تتخلصش، راه سير واحد العام ولا عامين. اللي عندهم بزاف ديال الناس هما اللي كيتخلصوا تقريبا كل شهر. حنا القنوات ديالنا لا انا ولا انت، قنوات ديالنا عندنا الناس قلال. داكشي اللي كتجي من هنا من جهة الفيلا ولا والله ما عرفتها فين ساكنة، حتى كتصوني عليا. رجعت واحد العام يوم هنا، قلت لها غير قولي لي واش داخلين عندي الناس، قالت لي لا ما عندكش كاع الناس، الناس قلالين، الناس قلال. كاع قلت لها دايرين اللي كنتخلص، لا لا ضروري كتخلص. وامي ناجيه الشي، وامي ناجيه كون وليت beaucoup فلوس، كون راه هاد الفلوس هادي كلها انا ضيعت، كون راه دفعتهم كاملة للطبيب وندير عملية ونخرج. وامي ناجيه واسمعي، واش الا عندتي وإلا عندتي انتقادات ديال الناس الخايبين راه غادي تمرضي. انت حنايا كنعرفوك وكنعرفوا امي ناجيه مسكينه راه ما عندهاش، وحنا علاش درنا معاك حنايا؟ انا راه جارك، انا الدار قدام الدار، الله شاهد علينا الخوت، راه حنايا كتبقى فينا هاد المراة ومسكينه راه ما عندهاش اخوتي والله الا تحت الصفر. وراه سبقنا درنا معاه فيديوهات، راه كما كتعرفوا خوكم بدر راه ماشي غير اليوم دار معاه هاد الفيديو، راه تيدير معاه دائما. السيدة مسكينه راه ما فحالتهاش، والظروف ديالها المادية راه والو، راه تحت الصفر. الله يسهل عليكم لما حاولوا تبارطاجيو معاها. والسلام عليكم امي ناجيه. السلام عليكم، وسمحوا لنا وقفوا معنا، ربي يوقف معاكم. الله يسهل عليكم. هادشي اللي غنقول لكم انا صافي.